أهلاً وسهلاً بكم في حلقة جديدة من رحلات عبر الزمن. لو دي أول مرة تشوفوا القناة، ما تنسوش تعملوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. النهاردة هنتكلم عن حاجة كلنا تقريباً بنحب نبدأ بيها يومنا، وهي القهوة. قهوة الصبح اللي ساعات كتير بتكون سبب صحينا وطريقتنا في مواجهتنا لكل ضغوط اليوم. لكن السؤال هنا، هل القهوة فعلاً مفيدة لينا؟ ولا ممكن يكون ليها تأثير سلبي؟ تعالوا نشوف بقى إيه الفوائد والأضرار اللي بتخبيها القهوة. فوائد القهوة بداية، خلينا نقول إن القهوة ليها تأثير إيجابي لو شربناها بكمية معقولة. أول حاجة، بتساعد كتير في زيادة التركيز والانتباه. يعني تلاقي نفسك بعد فنجان القهوة مش قادر تقعد من النشاط، والتركيز عالي جدا. الكافيين اللي في القهوة بيشتغل كمنبه للجهاز العصبي، وبيخليك في قمة التركيز، وده بيكون مفيد جدا للناس اللي عندها شغل طويل أو دراسة. كمان القهوة مليانة مضادات أكسدة، ودي بقى ليها فايدة عظيمة لجسمنا، لأنها بتحارب أي جزيئات ضارة ممكن تضر الخلايا. يعني تعتبر مشروب مش بس بيدي طاقة، لكنه كمان بيحمي الجسم من أمراض كتير زي السرطان وأمراض القلب. وأكيد كلكم لاحظتم لما نشرب القهوة بنحس إن مزاجنا اتحسن. فيه دراسات بتقول إن القهوة بتحسن الحالة المزاجية، وده بفضل الكافيين اللي بيحفز إفراز هرمونات السعادة زي الدوبامين. يعني مشروب بسيط بيخليك تبدأ يومك بطاقة وإيجابية أكتر. في ناس كتير خصوصاً الرياضيين بتشرب القهوة قبل التمرين، لأن الكافيين بيزيد من طاقة الجسم وبيحسن الأداء الرياضي، وده لأنه بيزيد من سرعة حرق الدهون اللي الجسم بيستخدمها كمصدر للطاقة. ممكن كمان تكونوا سمعتوا إن القهوة ممكن تحمي من بعض الأمراض المزمنة زي السكري من النوع الثاني وألزهايمر، لأن الكافيين ليه تأثيرات إيجابية على صحة المخ، وبيساعد في تقليل خطر الإصابة ببعض الأمراض. أضرار القهوة، لكن خلينا نكون واقعيين، مش كل حاجة في القهوة لطيفة، ومش كل الناس تقدر تشربها بدون ما تحس بضرر. القهوة فيها كافيين كتير، وده ممكن يخلي الجسم يعتمد عليها بشكل كبير. يعني لو اتعودت تشرب قهوة كتير كل يوم، هيكون صعب جدا تقلل منها بعد كده، وده ممكن يسبب صداع وتعب لو حاولت تقلل الكمية. كمان القلق والأرق من أشهر المشاكل اللي بتظهر مع شرب القهوة، خصوصاً لو اتشربت بوقت متأخر. يعني القهوة ممكن تكون حاجة بتصحينا الصبح، لكن بالليل بتبقى أكبر عدو للنوم. ده لأنها بتنبه الجهاز العصبي بشكل كبير، وبتخلي الواحد قلقان وصعب ينام بسهولة. في بعض الناس القهوة بتأثر على المعدة وبتسبب حموضة، خصوصاً لما نشربها على معدة فاضية. يعني لو ما كنش في أي أكل في المعدة، الكافيين بيحفز المعدة تفرز أحماض كتير، وده ممكن يسبب حرق أو ألم. زيادة ضغط الدم من المشاكل اللي ممكن تظهر مع شرب القهوة بكثرة، لأن الكافيين بيرفع مستوى الضغط لفترة قصيرة، وده ممكن يكون مشكلة للي عندهم مشاكل ضغط دم أو مشاكل في القلب. كمان لو شربنا قهوة بكمية كبيرة، ده ممكن يأثر على صحة القلب بشكل عام، ويزيد من مخاطر الإصابة بأمراض القلب على المدى الطويل. دي كانت رحلتنا النهاردة في عالم القهوة، مشروب ليه سحره وليه تأثيراته، لكن زيه زي أي حاجة تانية المفروض ناخده باعتدال. لو حسيتوا إن الحلقة دي عجبتكم واستفدتم منها، ما تنسوش تعملوا اشتراك في قناة رحلات عبر الزمن، وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد مننا.